بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وما زلنا في محاولة الإجابة على سؤال: هل علم العهد الجديد بشكل صريح بأن المسيح هو الله؟ واليوم سنناقش نصا في غاية الأهمية غير معروف عند الغالبية العظمى من المسيحيين. النص يقول: الإله الوحيد الذي هو في حضن الآب. في البداية، لو كنت مهتما بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس حتى تأتيك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. النص محل البحث اليوم موجود في إنجيل يوحنا الإصحاح الأول العدد 18، ولكن هذا النص في الغالبية العظمى من ترجمات الكتاب المقدس لا يقول الإله الوحيد، إنما يقول كما نجد في ترجمة الفان دايك: الله لم يره أحد قط، الابن الوحيد الذي هو في حضن الآب هو خبر. عندما نقوم بالاطلاع على الترجمات العربية سنجد أن كل الترجمات العربية تقريبا تقول الابن الوحيد الذي بجوار الآب أو الذي هو في حضن الآب، ولكن نجد في الترجمة العربية المشتركة أن النص يقول: ما من أحد رأى الله، الإله الأوحد الذي في حضن الآب هو الذي أخبر عنه. وأيضا في الترجمة البوليسية: الله لم يره أحد قط، الإله الابن الوحيد الذي هو في حضن الآب هو نفسه قد أخبر. والمفترض أن هذا النص يتكلم عن المسيح عليه السلام، الشخص الذي يخبر عن الله الذي لم يره أحد قط. فهل النص يتكلم عنه ويقول الابن الوحيد الذي هو في حضن الآب، أم أن النص يقول الإله الوحيد الذي في حضن الآب؟ نستطيع أن ننهي النقاش حول هذا النص ونقول بأن هذا النص محرف، ولا يجوز أن تستدل على عقيدتك بنص محرف كما قلنا في الحلقة السابقة. لكن بالإضافة إلى ذلك فإن هذا الشكل المحرف الذي يريد المسيحي أن يستشهد به على عقيدته، هذا الشكل المحرف غير موجود في الغالبية العظمى من ترجمات الكتاب المقدس. وهذه وقاحة شديدة من المسيحي أن يستخدم شكلا محرفا في النص، وهذا الشكل المحرف مجهول عند الغالبية العظمى من المسيحيين. يعني لو سألت أي مسيحي في العالم تقريبا وقلت له اقرأ لي نص يوحنا 1 العدد 18، سيقول بأن النص في الكتاب المقدس الخاص به يقول الابن الوحيد الذي هو في حضن الآب، ولا يقول الإله الوحيد. وهكذا إذا فتحنا النسخة اليونانية النقدية سنجد أن النص اليوناني يقول مونوجينيس ثيوس، وبعد كلمة ثيوس الهامش رقم 5، وعند النزول إلى الهامش رقم 5 سنجد العدد 18 الاختيار بحرف البي، وحرف البي كما قلنا معناه أن اللجنة في الغالب واثقة من صحة اختيارها بنسبة 75% مثلا. يقولون بأن الشكل الصحيح والأقدم للنص هو مونوجينيس ثيوس، وقاموا باختيار هذا الشكل لأن هذا الشكل هو الموجود في البردية 66، أقدم بردية الإنجيل يوحنا، والمخطوطة السينائية، والمخطوطة الفاتيكانية، والمخطوطة الإبراهيمية. وهناك شكل آخر للنص يقول هومونوجينيس ثيوس بإضافة أداة التعريف، وهذا الشكل هو الموجود في البردية 75، وموجود كتصحيح متأخر في المخطوطة السينائية، وموجودة في النص القبطي البحيري وبعض الآباء. ثم نجد القراءة الموجودة في الغالبية العظمى من المخطوطات هومونوجينيس هيوس، الابن الوحيد، وهناك أداة تعريف. هذا الشكل موجود في المخطوطة السكندرية وكتصحيح في المخطوطة الأفرايمية وفي الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد وكتابات الآباء وهكذا. ويجب الإشارة إلى نقطة في غاية الأهمية: أن اللجنة تقول بأن القراءة الأصلية هي القراءة التي لا تحتوي على أداة تعريف، وبالتالي حتى لو كانت هذه القراءة الأصلية فإنها لا تقول عن المسيح إنه الله، لكنها تقول عن المسيح إنه إله. ولكن نكرر مرة أخرى أن هذا النص محرف، وهذه الإشكالية النصية
من أصعب المشكلات النصية الموجودة في العهد الجديد بالكامل، والعلماء مختلفين بشكل كبير جدا حول اختيار القراءة الصحيحة لهذا النص. صعوبة هذه المشكلة النصية تكمن في نقطتين في غاية الأهمية. النقطة الأولى أن أقدم البرديات وأقدم مخطوطات الأحرف الكبيرة تحتوي على الشكل الذي يقول ثيوس إله، ولكن على الوجه الآخر نجد أن القراءة الأخرى أو الشكل الآخر هومونوجينيس ثيوس موجودة في مخطوطات قديمة جدا، وموجودة في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد، وموجودة بتوزيع جغرافي ضخم جدا في كل أنواع أو في كل العائلات النصية المختلفة. وهناك نقطة في غاية الأهمية يشير إليها الكثير من العلماء، أن المخطوطات التي تحتوي على شكل ثيوس هي مخطوطات محصورة في منطقة جغرافية واحدة أو في عائلة نصية واحدة، عائلة النص السكندري. فبالتالي الذين يقولون بأن هذا الشكل الذي يقول ثيوس ليس شكلا أصليا يحتجون بأن المخطوطات التي تحتوي على هذا الشكل هي المخطوطات التي تعود إلى منطقة جغرافية معينة محددة. ولا يمكن تبرير انتشار الشكل الآخر للنص هومونوجينيس هيوس الابن الوحيد. هذا الشكل منتشر في الغالبية العظمى من المخطوطات، وموجود في كل العائلات النصية والمناطق الجغرافية المختلفة. فالعلماء يقولون أن التبرير الوحيد لانتشار هذا الشكل للنص بهذه الطريقة في كل العائلات النصية وفي الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد، وانحصار الشكل الآخر في منطقة جغرافية معينة محددة، هي أن هذه المنطقة الجغرافية هي التي قامت بابتكار هذا الشكل من النص، وأن الشكل الآخر هو الأصلي وهو القديم، وهذا هو الذي يبرر انتشار هذا الشكل في كل العائلات النصية وفي كل المناطق الجغرافية وفي الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد. هناك نقطة أخرى في غاية الأهمية يجب الإشارة إليها ويجب أن يستوعبها المسيحي جيدا. إذا افترضنا وقلنا بأن الشكل النصي للأصل يقول مونوجينيس ثيوس إله وحيد أو بدون أداة التعريف، هذا هو الشكل الأصلي للنص، فإن هذا الشكل الأصلي للنص في عدد قليل جدا جدا من المخطوطات، وهذه المخطوطات محصورة في منطقة جغرافية معينة. هذا يعني أن الكتاب المقدس أصابه تحريف إلى درجة أن القراءة الأصلية قد تندثر بحيث لا تكون موجودة إلا في عدد قليل جدا جدا من المخطوطات، والشكل المحرف هو الذي سيهيمن، أو الشكل المحرف هو الذي هيمن على الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد، وهو الذي هيمن على كل المناطق الجغرافية التي قامت بنسخ أو بإنتاج مخطوطات العهد الجديد. هذه قضية جوهرية. الشكل المحرف أصبح هو الشكل المهيمن في مخطوطات ونسخ وترجمات الكتاب المقدس. هذا للذين يعتقدون أن الشكل الأصلي هو الذي يقول مونوجينيس ثيوس. وعلى كل حال هذه ضريبة بسيطة جدا يجب أن يدفعها كل من يستشهد بنص محرف على صحة عقيدته. الآن سنقوم باستعراض بعض الاقتباسات المأخوذة من مراجع نقدية وتفسيرية هامة جدا، ونشير لأهم الأفكار الموجودة في هذه الاقتباسات وهذه المراجع. المرجع الأول الذي سنطلع عليه هو كتاب A Textual Commentary on the Greek New Testament لبروس ميتزجر، وهذا الكتاب قرأنا منه في الحلقة السابقة. المرجع يشير إلى نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن عبارة مونوجينيس ثيوس هذه عبارة فريدة غير موجودة في العهد الجديد بالكامل إلا في هذا النص، لو اعتبرنا أن هذا هو الشكل الأقدم والأصح للنص. وعبارة مونوجينيس هيوس بشكل عام هو تعبير تم استخدامه أكثر من مرة في إنجيل يوحنا. فبالتالي اللجنة تقول بأن الشكل مونوجينيس ثيوس الإله الوحيد هو الشكل الأصعب والذي سيستغربه الناسخ. فالناسخ سيجد النص مونوجينيس ثيوس وسيقول بأن هذا المصطلح غريب وصعب،
فبالتالي سيقوم بتبديل هذا المصطلح الصعب الغريب بالمصطلح المعتاد المستخدم في إنجيل يوحنا، وهو المصطلح مونوجينيس هيوس. هذا هو رأي غالبية اللجنة القائمة على إصدار نسخة اليو بي اس أو ذا جريك نيو تستمنت من إصدار اليو بي اس يونايتد بايبل سوسايتي، اتحاد جمعيات الكتاب المقدس. لكن أنا أريد أن أطرح فكرة في غاية الأهمية. كما قلنا في النص السابق، النص الذي كان يقول كنيسة الله وكنيسة الرب، إذا كان هذا هو الاستخدام الشائع لكاتب إنجيل يوحنا مونوجينيس هيوس الابن الوحيد، فمن المفترض أن كاتب إنجيل يوحنا استخدم نفس المصطلح الذي هو معتاد أن يستخدمه أيضا في هذا النص. وهذا كان دفاع الذين كانوا يقولون بأن قراءة كنيسة الله هي القراءة الأصلية، لأن بولس معتاد أن يستخدم هذه الكلمة كنيسة الله، وهو قائل هذا النص هنا أيضا، فبالتالي كان سيقول كنيسة الله بدلا من كنيسة الرب اللفظة الغريبة. لماذا لا يقولون هذا هنا أيضا؟ هم يحاولون الدفاع عن القراءة التي قد تفسر بالشكل الذي يثبت ألوهية المسيح. أكرر وأقول، من الجائز أن نقول كما قيل في مشاكل نصية أخرى أن المصطلح المستخدم بشكل معتاد في إنجيل يوحنا هو المصطلح مونوجينيس هيوس الابن الوحيد. فمن الممكن أن نفترض أن يوحنا أو كاتب الإنجيل كتب أيضا في هذا النص مصطلح الابن الوحيد، ثم نفكر لماذا كان سيقوم الناسخ بتحريف المصطلح المعتاد مونوجينيس هيوس إلى المصطلح الغريب مونوجينيس ثيوس. الكثير من العلماء يتكاسلون ويقولون لا يوجد سبب لكي يقوم الناسخ بتغيير مصطلح مونوجينيس هيوس المصطلح المعتاد إلى مونوجينيس ثيوس. ولكن بارت إيرمان في كتابه المشهور جدا The Orthodox Corruption of Scripture التحريف الأرثوذكسي للمخطوطات وضع سيناريو رائع جدا لكي يحلل لماذا سيقوم الناسخ بتحريف المصطلح المعتاد مونوجينيس هيوس إلى المصطلح الغريب مونوجينيس ثيوس. ولكن قبل أن ننتقل إلى كلام بارت إيرمان الرائع جدا والهام جدا، نريد أن نشير إلى كلام آلان ويكريغان أحد أعضاء لجنة اليو بي اس القائمة على إصدار The Greek New Testament. يقول بأن كاتب إنجيل يوحنا لم يكن ليكتب هذه العبارة الغريبة مونوجينيس ثيوس، ويقول يمكن اعتبار هذه القراءة الغريبة كخطأ من الناسخ، لأن الفارق ما بين مونوجينيس هيوس الابن الوحيد ومونوجينيس ثيوس الإله الوحيد حرف واحد، لأن كلمة هيوس تكتب في المخطوطات القديمة بشكل مختصر، وكلمة ثيوس أيضا تكتب بشكل مختصر في المخطوطات القديمة. فالناسخ كان عليه أن يبدل حرفا واحدا لكي يحرف هيوس إلى ثيوس. وآلان ويكريغان يقول بأن قرار اللجنة بإعطاء تقدير B ليس قرارا صحيحا، وهو يقول بأن تقدير D هو الأنسب لهذه المشكلة النصية الصعبة جدا. وهذه نقطة أنا قد لاحظتها من خلال دراسة بعض المشاكل النصية، أن بعض المشاكل النصية في النسخة مثلا الثالثة The Greek New Testament Third Edition تضع أن هذه المشكلة النصية تأخذ تقدير C، يعني اللجنة تشك في مدى صحة اختيارها بنسبة 65%. في الإصدار الذي بعده Greek New Testament Fourth Revised Edition وجدت أن التقدير تغير من C إلى B بدون إبداء أي أسباب. لماذا أصبحت اللجنة أكثر وثوقا في اختيارها؟ لم يتم اكتشاف مخطوطات جديدة ولم تظهر أي أدلة جديدة. لماذا تم تغيير الثقة في التقدير؟ فهنا نجد أن آلان ويكريغان أحد أفراد اللجنة يقول بأن تقدير B هذا تقدير كأنه يشير إلى أن المشكلة النصية سهلة جدا، لكن هو يقول بأن تقدير D هو الأنسب، من B 75% إلى D 50%. هذه النقطة دلالة على أن الكتاب المقدس بشري من بدايته وإلى نهايته.
البشر هم الذين يقومون بدراسة المخطوطات، البشر هم الذين يقومون بفرض السيناريوهات والنظريات، والبشر هم الذين يقومون بوضع التقديرات. فبالتالي البشر فيما بينهم يختلفون. أحد أعضاء اللجنة ذاتها يقول أن تقدير B ليس مناسبا، الأفضل تقدير D، وهذا تفاوت كبير بين تقدير B وتقدير D. الآن ننتقل إلى تعليقات بارت إيرمان الهامة جدا في كتابه الهام جدا The Orthodox Corruption of Scripture. وهذا الكتاب يتكلم عن التحريفات التي قام بها الأرثوذكس أو أتباع بولس بشكل عام وصولا إلى آباء عصر المجامع، قاموا بتحريف الكتاب المقدس من أجل نصرة بعض العقائد الأرثوذكسية في مواجهة بعض الهراطقة أو بعض التيارات الهرطوقية. بارت إيرمان يقول أنه سيدافع عن صحة الشكل الموجود في الغالبية العظمى من مخطوطات الكتاب المقدس، وهذا الشكل يقول هومونوجينيس هيوس الابن الوحيد، ويقول بأن الشكل الموجود في مخطوطات النص السكندري، الشكل الموجود في عائلة نصية واحدة في منطقة جغرافية محددة، هو شكل أصدرته هذه المنطقة الجغرافية من أجل تعزيز عقيدة ألوهية المسيح. وبارت إيرمان يؤكد على هذه الفكرة أن المخطوطات التي تحتوي على قراءة ثيوس هي المخطوطات المحصورة في منطقة جغرافية معينة، وأن الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد، وأن كل العائلات النصية المختلفة تحتوي على القراءة الأخرى قراءة الابن الوحيد. وهنا بارت إيرمان يؤكد أن الإشكالية ليست عبارة عن أن هناك شكل موجود في أقدم وأصح المخطوطات وشكل آخر موجود في المخطوطات المتأخرة. هو يرفض هذا التصور، يقول إن القراءة الخاصة بالابن الوحيد موجودة في مصادر قديمة جدا وموجودة عند بعض أقدم الآباء الأوائل، ولا يمكن تبرير هذا الانتشار الموجود في مصادر قديمة جدا والموجودة في كل العائلات النصية المختلفة إلا باعتبار أن هذا الشكل قديم جدا، الشكل الذي يقول الابن الوحيد. لكن بارت إيرمان يقول أن وجود قراءة مونوجينيس هيوس الابن الوحيد في بعض المصادر القديمة وفي الغالبية العظمى من المخطوطات لا يحسم الخلاف، وإنما يقول أن الخلاف محسوم لصالح قراءة الابن الوحيد على أساس الأدلة الداخلية، على أساس الفرضيات والنظريات. تكلمنا في الفيديو السابق عن القاعدة التي تقول أن القراءة الأصعب هي الأصح، وتكلمنا أيضا عن القاعدة التي تقول أن الشكل الذي يفسر سبب وجود الأشكال الأخرى هو الشكل الأقدم والأصح. ما زلنا نتكلم في نطاق هاتين القاعدتين. بارت إيرمان يشير إلى أكثر من سبب من ناحية الأدلة الداخلية ترجح أن قراءة الابن الوحيد هي القراءة الأقدم والأصح. السبب الأول هو أن هذا هو الاستخدام الشائع لكاتب الإنجيل. كاتب الإنجيل يقول الابن الوحيد ولا يقول الإله الوحيد. ثم يضيف نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن عبارة مونوجينيس ثيوس صعبة الفهم جدا وصعبة الترجمة جدا في سياق إنجيل يوحنا، وهذه الإشكالية سنسلط عليها المزيد من الضوء من خلال الاطلاع على بعض المراجع الأخرى. ولكن هذه نقطة في غاية الأهمية، مصطلح مونوجينيس ثيوس، كيف يمكننا أن نفهم هذا المصطلح؟ الإشكالية كلها تعود إلى طريقة فهم مصطلح مونوجينيس. أنا أعتقد أن دراسة مصطلح مونوجينيس يحتاج إلى حلقة بمفردها حتى نعرف الجذور اللغوية لهذه الكلمة، حتى نستطيع فهم هذه الكلمة بشكل جيد جدا. ولكن هنا أقول اختصارا أن مصطلح مونوجينيس مكونة من شقين: شق مونو والتي تعني الوحيد أو الوحدة، وشق آخر جينيس من أصل كلمة جينوماي، ومعنى كلمة جينوماي تعني الحدوث. وهذه عندي إشكالية في غاية الأهمية، كيف نفهم الكلمة التي تحتوي على معنى الحدوث مع لفظة من المفترض أنها تعني نوع من أنواع الألوهية؟ وهكذا نجد أن الترجمات مختلفة فيما بينها فيما يخص ترجمة لفظة مونوجينيس. بعض الترجمات تستخدم ترجمة the only begotten
المولود الوحيد، وفيها معنى الحدوث وليس معنى الولادة، وهذه نقطة في غاية الأهمية. والترجمات الأخرى تستخدم كلمة يونيك أو كلمة only. أنا أقول بأن الكلمة قد تعني فريد وقد تعني مميز، ولكنها أيضا تحوي معنى الحدوث. وفي النهاية نجد أن كلمة مونوجينيس من الكلمات التي يلقب بها المسيح في العهد الجديد، خصوصا في كتابات كاتب إنجيل يوحنا، وهذا المصطلح يعني باختصار الذي لم يأتي مثله، بمعنى الحدوث والتفرد والتميز. وهذا لا يعني بالضرورة أن المسيح هو الإله وهذا هو الذي يجعله فريدا ومميزا، ولكن أي نقطة تجعل المسيح فريدا ومميزا كافية لإطلاق لقب مونوجينيس عليه. وقد أقول أنا بأن ولادة المسيح الإعجازية من أم بدون أب نقطة تجعله فريدا ومميزا، ولكن هذا لا يعني بالضرورة أنه الله. هذا لأن المسيحيين يعتقدون أن مصطلح الابن الوحيد مصطلح يدل على ألوهية المسيح في ذاته. إذا رجعنا إلى تعليقات بارت إيرمان سنجد أن بارت إيرمان يشير إلى هذا المعنى. كيف نفهم مونوجينيس ثيوس إذا قمنا بترجمة هذا المصطلح إلى الإله الفريد أو الإله الوحيد أو الإله المميز؟ كيف هذا؟ لاحظ أنه من الممكن أن نترجم مصطلح مونوجينيس ثيوس إلى الإله الذي ليس مثله أحد. هذا معنى التفرد والتميز. بارت إيرمان يقول أنه لا ينبغي أن نطلق على المسيح مصطلح مونوجينيس ثيوس إلا إذا كان هو الإله الوحيد. ولكن كيف نفهم هذا والآب هو الإله الحقيقي الوحيد في نص إنجيل يوحنا؟ وفي هذا النص ذاته في إنجيل يوحنا الإصحاح الأول العدد 18 النص يشير إلى الآب الإله الذي لم يره أحد قط. فكيف يتكلم كاتب إنجيل يوحنا عن الآب الإله الذي لم يره أحد قط ثم يتكلم عن الابن ويقول عنه إنه الإله الوحيد؟ في النهاية بعض العلماء أشاروا إلى هذه النقطة، أن هذا المصطلح الإشارة للمسيح بأنه مونوجينيس ثيوس الإله الوحيد أو الإله الفريد أو كذا، هذا مصطلح خاطئ لاهوتيا بحسب تصور الثالوث. بارت إيرمان يشير إلى أن هناك بعض العلماء الذين وضعوا هذا الحل باعتبار كل كلمة مفردة كصفة أو لقب للمسيح، بمعنى أن النص اليوناني يقول مونوجينيس ثيوس هؤون استون كولبون تو باتروس، فيتم ترجمة كل مصطلح كلقب منفصل. مونوجينيس الوحيد، ثيوس الإله، هؤون استون كولبون تو باتروس الكائن في حضن الآب أو الذي هو في حضن الآب. يعني هو يريد أن يفصل بين الكلمتين ولا يقوم بترجمة النص كمصطلح واحد مونوجينيس ثيوس. يقول المسيح ملقب بمونوجينيس نفردها لوحدها، ثم نلقب المسيح بثيوس، ثم نلقب المسيح بهؤون استون كولبون تو باتروس الذي هو في حضن الآب. في النهاية نعلق ونقول إذا كان هذا هو الشكل الأصلي للنص، نذكر أن هذا الشكل لا يحتوي على أداة تعريف، وقد يكون متسقا مع نهاية إنجيل يوحنا الذي يقول وإلها كان الكلمة. وفي النهاية سنقول بأن هذا النص لا يعلم بشكل صريح بأن المسيح هو الله، ولكن يقول بأن المسيح إله أو كائن إلهي. وهذا تصور موافق للغنوصيين وموافق للأريوسيين وأيضا موافق للأرثوذكس، ولكن يحتاج إلى مزيد من التفصيل والبيان. يعلق بارت إيرمان على هذه النقطة قائلا النقطة الخاصة بفصل كل لقب على حدة، مونوجينيس بمفردها، ثيوس بمفردها، هؤون استون كولبون تو باتروس بمفردها. بارت إيرمان يقول إذا كانت هذه القراءة للنص قراءة تزيل أي إشكالية، فلماذا لم يفهم النساخ اليونانيون هذه القراءة للنص؟ لماذا إذن وجدوا صعوبة في النص؟
وهذه نقطة في غاية الأهمية. إذا كنت أنت الآن قادر على قراءة النص بشكل يزيل أي صعوبة، فلا ينبغي أن تقول في النهاية أن هذه القراءة صعبة. هي ليست صعبة، أنت قادر على فهمها بطريقة تزيل أي صعوبة، وأنت من أصل إنجليزي أو من أصل فرنسي أو من أصل ألماني. هكذا يقول بارت إيرمان، أنت قادر على قراءة النص بدون إشكالية، والناسخ اليوناني أصلا غير قادر على قراءة النص بدون إشكالية. بارت إيرمان يرد أيضا ويقول بأن هناك بعض العلماء الذين يشيرون إلى هذه الحقيقة. مونوجينيس ثيوس كان مستخدما عند الأريوسيين وعند الغنوصيين وعند الأرثوذكس، وهكذا يقولون لا يمكن أن تكون هذه القراءة ناشئة عن تحريف أرثوذكسي لتدعيم عقيدة، لأن هذا المصطلح متسق أو متفق مع عقائد كل الهرطقة تقريبا، الأرثوذكس والغنوصيين والأريوسيين أو أنصاف الأريوسيين. لكن بارت إيرمان يشير إلى نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن هذا المصطلح متفق ومتسق مع عقائد الذين لهم تصور عالي أو هاي كريستولوجي. هاي كريستولوجي يعني عندهم غلو وإطراء شديد في المسيح عليه السلام، يجعلونه كائنا إلهيا. وهكذا بارت إيرمان يقول أن هذا الشكل للنص لم ينشأ بسبب خلاف بين الأرثوذكس والغنوصيين، ولكنه نشأ بسبب خلاف ما بين الأرثوذكس والتبنيين أو البنويين adoptionists. هذه الطائفة the adoptionists أو البنويين أو التبنيين لم نتكلم عنهم في الحلقة الخاصة بالطوائف المختلفة للمسيحيين الأوائل، ولكن هذه الطائفة كانت تقول باختصار بأن المسيح مجرد مخلوق، وأنه أصبح ابنا لله بالتبني أثناء المعمودية أو بعد قيامة المسيح من الأموات، بمعنى أن المسيح لم يكن دائما كائنا إلهيا ابنا لله مولود من الآب من البداية، ولكنه كان مخلوقا مولودا من مريم، وعند المعمودية أو بعد القيامة من الأموات أصبح ابنا لله. مما يعني أن هذه الطائفة لم تؤمن بأن المسيح المولود كائن إلهي، ولكنها كانت تؤمن بأن المسيح المولود مجرد مخلوق. وهكذا بارت إيرمان يقول أن المصطلح تم تبديله أو تحريفه من الابن الوحيد إلى الإله الوحيد لبيان أن الذي صار بشرا هو كائن إلهي في الأصل. وبهذا التحريف أصبح النص متسقا مع عقائد الأرثوذكس والغنوصيين والأريوسيين ضد عقائد البنويين أو الأدوبشنست. ننتقل إلى مرجع آخر هام جدا لفيلند فيلكر A Textual Commentary on the Greek Gospels Volume 4 on the Gospel of John. يشير إلى نقطة في غاية الأهمية أشار إليها أحد العلماء تشارلز بيرني، يقول بأن كل المخطوطات التي تحتوي على شكل الابن الوحيد لا نجد أبدا بأن النص تم تصحيحه إلى مونوجينيس ثيوس. وهذا يعني أن كل النساخ الذين قاموا بإنتاج كل المخطوطات الأخرى التي تحتوي على قراءة الابن الوحيد لم يكن لديهم أدنى علم بأن هناك شكل آخر للنص يقول مونوجينيس ثيوس. وهذا يؤيد فكرة أن قراءة مونوجينيس ثيوس كانت قراءة محصورة في منطقة جغرافية محددة معينة، وأن كل النساخ من مناطق جغرافية أخرى غير منطقة اسكندرية لم يكن لديهم أدنى علم بهذا الشكل الآخر للنص. مرجع آخر هام جدا لجي جرين Textual and Translation Notes on the Gospels يشير إلى نقطة انحصار المخطوطات في منطقة جغرافية معينة بعبارة رائعة. يقول بأن قراءة الابن الوحيد موجودة في كل المخطوطات اليونانية ما عدا 7 هي المخطوطات التي تقول الإله الوحيد أو مونوجينيس ثيوس. هو يقول أن 7 مخطوطات يونانية فقط هي التي تقول مونوجينيس ثيوس، وكل المخطوطات اليونانية الأخرى تقول هو مونوجينيس هيوس الابن الوحيد. وجي جرين يعلق بأن هذه المخطوطات كلها ترجع إلى مصر،
ومصر هي المنطقة التي كان فيها هيمنة كبيرة للغنوصيين، وكأنه يشير إلى إمكانية نشوء هذه القراءة عن طريق الغنوصيين. ويجب الإشارة إلى نقطة في غاية الأهمية: إنجيل يوحنا كان إنجيلا غنوصيا بامتياز، وأول من قام بتفسير إنجيل يوحنا كان هركليون، أحد الغنوصيين، أحد القادة الغنوصيين. أيضا جاي جرين يشير إلى مدى صعوبة ترجمة مونوجينيس ثيوس، ويذكر بعض الأمثلة من الترجمات الإنجليزية ويعلق: عندما تجد أن الترجمات الإنجليزية تشطح في طرق مختلفة في محاولة ترجمة المصطلح، تستطيع أن تتأكد أن هذا المصطلح صعب أن يفهم. وجاي جرين يشير أيضا إلى نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن هذا المصطلح مونوجينيس ثيوس وجد في بعض الشذرات المنسوبة لأحد القادة الغنوصيين، فالنتينوس ذا جنوستيك هيريتيك، المهرطق الغنوصي، ويقول بأن هذه القراءة أو هذا الشكل للنص مؤيد للعقيدة الغنوصية بنسبة 100%. مرجع آخر للناقد بروس تيري، كتابه A Student's Guide to New Testament Textual Variants، يعلق ويقول: بإمكانية حدوث الاثنين. من الممكن أن يكون الشكل الأصلي مونوجينيس ثيوس وتم تبديله بمونوجينيس هيوس، ويقول أيضا بأنه من الممكن أن يكون الشكل الأصلي هو مونوجينيس هيوس، وأحد النساخ السكندريين قام بتغيير الشكل إلى مونوجينيس ثيوس. مرجع آخر في غاية الأهمية لديفيد روبرت بالمر، كتابه The Holy Bible A New Translation from the Greek The Gospel of John، هو يترجم النص ويقول But the only begotten son، ثم يضع في الهامش رقم 2 ويقول بأن تحديد النص هنا يأخذ تقدير دي، وهو يختار أن الشكل الأصلي أو الأقدم والأصح هو مونوجينيس هيوس، ويشير إلى وجود شكل آخر للنص مونوجينيس ثيوس، ويطرح بعض محاولات الترجمة ويؤكد مرة أخرى على صعوبة فهم وترجمة هذا المصطلح مونوجينيس ثيوس. وهكذا يقول بأن هذا المصطلح بسبب مدى صعوبة فهمه وترجمته لا يرجح أبدا بأنه هو الشكل الأقدم والأصح الذي كان سيكتبه كاتب إنجيل يوحنا. ديفيد روبرت بالمر يشير أيضا إلى أن هناك الكثير من النقاد المدافعين عن صحة النص البيزنطي، والنص البيزنطي هو النص الموجود في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد اليوناني، يقولون بأن هؤلاء النقاد يرجحون بأن الشكل الأصلي كان مونوجينيس هيوس الابن الوحيد، وتم إدخال قراءة مونوجينيس ثيوس من قبل المصريين الغنوصيين. ويشير إلى أن هذا المصطلح مونوجينيس ثيوس الإله الوحيد مصطلح أريوسي وغنوصي بامتياز، ويقول بأن هذا المصطلح مونوجينيس ثيوس مصطلح مستخدم عند الأريوسيين والغنوصيين، ولكن هذا المصطلح يحتوي على فكر هرطوقي. في مرجع آخر تفسير إنجيل يوحنا جون A Commentary on the Gospel of John يشير إلى أن هناك شكل آخر للنص قد يكون هو الشكل الأصلي، شكل آخر غير مونوجينيس هيوس ومونوجينيس ثيوس، وهو الشكل الذي يقول هو مونوجينيس الوحيد أو الفريد. وهكذا يشير إلى وجود بعض النقاد الذين يفترضون أن النص الأصلي كان يقول هو مونوجينيس فقط، وفيما بعد تم إضافة هيوس أو تم إضافة ثيوس حسب اعتقاد الناسخ أو حسب فهمه للنص. هذا التصور مذكور عند لجنة UBS في كتاب A Textual Commentary on the Greek New Testament، ولكنهم يقولون بأن المخطوطات التي تحتوي على هذا الشكل مخطوطات قليلة جدا، ولا نستطيع أن نعول عليها لكي ننصر هذا التصور أو هذا السيناريو. في تفسير ويليام باركلي The Gospel of John يقول بأن كلمة مونوجينيس في أصلها اليوناني تعني حرفيا the only begotten، وكلمة begotten هذه تعني الحدوث، وهو يقول it is true
that is what monogenes literally means. هذا هو المعنى الحرفي لكلمة مونوجينيس. لكن هو يقول أن هذا المعنى الحرفي اندثر استخدامه، وفيما بعد أصبحت للكلمة معنى الفريد أو الوحيد أو المحبوب بشكل خاص. في مرجع آخر في غاية الأهمية A Critical and Exegetical Commentary on the Gospel according to Saint John يشير إلى أن مصطلح مونوجينيس ثيوس كان مصطلحا مقبولا عند الأريوسيين وعند الأرثوذكس. يعني هذا المصطلح كان موجود عند كل المسيحيين الذين لهم تصور خريستولوجي عالي، وهذا كما أشار بارت إيرمان. ويشير أيضا إلى نقطة في غاية الأهمية، أن هذا المصطلح مونوجينيس ثيوس أو الإله الوحيد مصطلح غريب على الأذن المعاصرة، لأن الغالبية العظمى من نسخ الكتاب المقدس وترجمات الكتاب المقدس ومخطوطات الكتاب المقدس لا تحتوي على هذا الشكل للنص. أنا سأكتفي بهذا القدر من المراجع في هذا الفيديو، وسأقوم بنشر العديد من الاقتباسات الأخرى على الصفحة على المدونة بإذن الله عز وجل. هكذا نقول في النهاية أن حتى لو كان النص يقول مونوجينيس ثيوس فهذا المصطلح مصطلح هرطوقي، والحل المعاصر أن نقوم بتقسيم مونوجينيس لوحدها وثيوس لوحدها وهؤون إستون كولبون تو باتروس لوحدها، هذا حل يعترض عليه بارت إيرمان، ويقول بأن هذا الحل لو كان صحيحا لما كان في النص أي صعوبة أصلا، ولم يكن للناسخ أن يحرف النص من مونوجينيس ثيوس لمونوجينيس هيوس. ففي النهاية يجب أن نعتبر أن النص يقول إما مونوجينيس ثيوس كمصطلح ومونوجينيس هيوس كمصطلح. ومصطلح مونوجينيس ثيوس مصطلح صعب جدا ولا يمكن تصوره مع تصور الثالوث الحالي. وفي النهاية أنا أؤيد التصور الذي يقول به بارت إيرمان بأن كاتب الإنجيل كان سيقول مونوجينيس هيوس، وهذا هو الموافق لاستخدامه الموجود في الأماكن الأخرى في إنجيل يوحنا، وأنه تم تحريف النص، إما أن الغنوصيين قاموا بتحريف النص بسبب نفوذهم في مصر والإسكندرية، أو الأرثوذكس قاموا بتحريف النص لمواجهة هرطقة التبنيين أو البنويين The Adoptionists. أيا كان الحل فالنص محرف بشكل بشع جدا، ولو كان الشكل الصحيح هو مونوجينيس ثيوس كما قلت في البداية، فإن هذا يعني بأن الشكل المحرف هو الذي انتشر وهيمن على كل مخطوطات ونسخ وترجمات الكتاب المقدس، إلى درجة أن الغالبية العظمى من المسيحيين اليوم يقرؤون النص المحرف. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. وإذا كنت قادرا على دعم ورعاية القناة فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.